إن الإمام الحجة دقة ومدقوقة بالبداية في الوسط الشيعي مع إخوته من أبناء جلدته ممن يقولون عليا ولي الله. فلذلك السيد الشهيد الصدر قدس سره يقول: التاريخ القديم والحديث في البرامج الحديثة مغير ومزور بكثير من فقراته، ويبعد فكرة الله عن هؤلاء الثلاثة، ولكننا لا نستطيع قليلا مهما أخذنا ولو 1 بالمليون أن يرجع التاريخ إلى مجراه طبيعي. أكثر حياة الإمام المهدي حروبه إنما تكون في الداخل، أكثر حروبه تكون في العراق، أما أوروبا فتسلم له هكذا، وذكرنا الأحاديث تسلم له عفوا. انهم مصورين الامام في حاله الغيبه، في غيبه الامام الان انه موجود في الشعاب وفي الصحراء. فلذلك علماء كبار، ابن طاووس وما ابن طاووس وكثير من علمائنا الصالحين اصلا ما فاهمين بعض هذه الامور. هذا الاعم الاغلب من الفهم الكلاسيكي الذي انقذنا الله بفضل سيد محمد صادق الصدر. من فضل الله لهذا المرجع العظيم انه انقذنا الله من هذا الفكر. هذا الفكر معشش والى الان في حوزات قم والنجم، ويصورون الامام مبتعد ابتعاد كامل عن الناس، بينما التصوير الثاني اللي رحنا نعطيه القران يعطيه نحن ولا نحن. التصوير الثاني اللي يعطيه القران ان الامام في حاله الغيبه، الغيبه مو الحضور مو الظهور، في حاله الغيبه بينكم فيكم، يطأ بسوطكم، يحضر مواسمكم، يتقلب على فرشكم، وبالتالي انه اذا رايته دخل قصور الظالمين فهذا اوان خروجه، يدخل في قصور الظالمين. والإمام يجعلها علامة، إذا شفته يتحرك في قصور الظالمين إذن هاي بداية خروجه. شنو يقول القرآن؟ يقول إن يوسف خلص حياته في قصور الظالمين، إن موسى خلص حياته في قصور فرعون، وكان عمله من قصر موسى من قصر فرعون. ويوسف ده وانت انشأت في قصر كافر ملحد من كفرة مصر، ما الذي تستبعده في ولي الله الأعظم؟